السلام عليكم الاخوات، واش راكم؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا مهنين وبصحه جيدة. انا بخير الحمد لله. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كيما راكم تشوفون الصباح الحليب القهوة راهم يطيبوا، الدراري راقدين كامل، الدنيا calme. شربت حليبي، توكلت على ربي. كنا نهار من قبل رحنا للبحر، جوزت معكم الفيديو، ودركا راني نغسل في الحوايج. شتو كي نجو من البحر يخرجوا الحوايج. هنا كيما تعرفوا راني في جيجل، ال machine في الدار كاين à laver في الجزائر، انا ما كانش دار تاع les vacances. نجو من الصيف الصيف، قلت لكم في وسط العام يجي خويا، يجو خاوتي، تسمى نغسلو بيدنا. هنا حطيت عندنا صحين كبير كيما وريت لكم، راني حليت الباب لا كامل راقدين، وهذيك النسمه تاع الصباح يا حبيباتي ما نقولكمش عليها. نحل الباب نقابل هذاك الجبل، الله يبارك ما شاء الله سبحان الخالق. قلت لكم الحوايج راني نغسل فيهم بالسربيته، ديت بالسرابت. تعرفوا الحوايج تاع البحر ما يكونوش موسخين، الغبار برك يخرجوا. بديت بالسرابت راني نغسل ونشلل، والدراري راهم راقدين وواحد ال calme يا متتبعات، parce que يكونوا راقدين وتنوضوا الصباح شتو تشربوا قهوة à l'aise. بلا الحق كي نوضوا الله ما يخليوناش. راكم تعرفوا اللي عندها دراري كيما انا. راني نغسل وحطيت، قلت نحطهم في السلة ومن بعد نبدا نشلل فيهم. اليوم جوزتكم روتين كله نشاط وحيوية. اللي راهي راقده تنوض تشمر على دراعها وتنوض كيما ملكه ام ريان. هنا راني غير نغسل السرابت ولا غير عييت، parce que والفت في الدار. شتو وين كنا machine نعمرو la machine à laver ونحطوها الدور، نغسلو غير حوايج رقاق. بصح هنا ولا غير سرابت تقال، عييت. ماشي تسمى والفنا، اللي كيما انا تقول والفنا ال machine ولا غير تعاون ولا غير تعاوننا. راني نشلل فيهم وعقلي يخمم على داك الفطور. قلت سنة نكمل نجوز سيقت، كي كملت حطيتهم كامل يقطروا، قلت نمسح ومن بعد نروح نشوف الفطور واش ندير. هنا راني غير نشلل، غسلتهم كامل، درت الشيله الاولى خاطر شتو الصابون يقعد ولا غزت رميتها باش ما يجيش مقطع طويل، مقطع طويل. زدت الشيله الثانية. هنا راكم تشوفوا حوايج رايا كامل حوايجنا، وهنا رميت الماء وراني نسيق في هذاك الصحين. عندنا صحين كبير، تحلي الباب والضو وتغسلي. ومن بعد سيقت كامل ال hall، هذا ال hall couloir كبير راني نسيق فيه. ما زلت مع الروتينات تاع التزازيق تاع التفحفيح، ولا غير في جيجل à l'aise ماشي كيما bâtiment. عندنا نغسلو ونحكو، عندنا وين نرميو الماء. صحين كبير الله يبارك، ما كاش كيما البنيان، ولا غير البنيان خير من les bâtiments. هنا راني نوريكم السنيوه مازالت قاعدة، قلت دوك ينوضوا يشربوا نحيها، مازالوا راقدين. وهنا راني نوريكم جوزت كامل على ال couloir باش ما يجيش المقطع طويل. مسحت الكوزينة شوفوا، وال couloir هنا حاطين الطابله هذه نفطروا نتعشاو ونشربوا القهوة كامل. حكمتو هاي نقيقيه شوفوا باش ما يجيش المقطع طويل. دائما راني جيجل ما زلت مع الروتينات، دائما ندير لكم روتين. كاينه وحده تقول لي طاطا ديري لنا الروتينات، راني ندير. شحال من وحده تقول لي الحق، بصح وحده بزاف ت insister على الروتينات، ربي يعيشها ان شاء الله. بلا ما نذكر اسم، كان نذكر اسم وحده تزعف. انا ها ريان الصغير او قاعد، قلت له قعد. راني نمسح هنا كيما حطيت الحوايج يقطروا، وعندنا السطح نطلعوا الفوق وننشروا. هنا راني نوريكم حليت الباب هذيك تاع الصحين، نوريكم في الجبل. المتتبعين تاعي قدامنا الشجرة هذه والجبل هذا مقابلنا، تقولوا راني قدامه مقابلنا سوا سوا. هنا واش درت؟ رحت لافابوات. حنا عندنا couloir parce que la salle de bain شوية صغير، درنا هذا في قدام salle de bain couloir هكذا، درنا هاد لافابو. راني نغسل فيه، حكمت الحيط كيما نغسلو ولا دائما نغسلو، راكم تعرفوا يتوسخوا. غسلت هذه وين حاط الصابون، لا غير ولادي راقدين. قلت لكم وحده à l'aise كي يكونوا راقدين ولا تخدمي à l'aise في الصوصطه. ناضو كملت، قلت لهم كملت بناتي خملوا بيوتكم. درت الفطور ما تكون غسلوا معنا. هنا نغسل في لافابو شوفوا، نحيت كامل، جبت معايا ديك نيفيا، جبتها معايا هذاك دهنوا به الشعر مع les dentifrices كامل، حبطهم. الشامبوان شريناه كي ندوشو خاطرش انا vacances. هنا راني نغسل فيه، محنا نقال وكان يبقى ولا غير ما كاش كيما نبقى حباباتي. ليكم تحفيز، اللي راهي راقده، اللي راهي مكسله، تنوض تشمر على دراعيها. حتى انا كنت هكذا نشوف ولا غير تحفيز، كنت نشوف روتينات نوض نجري نغير الشغل. كنت نشلل فيها، كنت تعرفوا كامل نغسلوا لافابوات. شللتو، ستفت هذوك الكاس وهذاك الشامبوان الفوقه، زدت رحت عندنا la baignoire لهيكا. كنت هنا ما زلت نعمل لافابو. ما شاء الله، قلت لهم البنيان تبني ديري واش تحبي، ماشي كيما لا ديال وين كنا، ولا غير يديروا لافابوات simples. شتوهم كامل عندنا في les bâtiments، واحد يبني يشري واش يحب، ولا la faïence اللي يحب يشريها. وهنا قلت لكم غسلت هذيك تاع الصابون، ومن بعد رحت la baignoire. عندنا tapis هنا حاطينه في قدام ال bassin lavabo، راني نغسل فيه، لقيته مغبر خاطر خويا كان يجي ساعة ساعة دايرو، نحيتو راني نغسل فيه. les jeunes تعرفوا ماشي كيما حنا في الدار. درت له l'omo نحك فيه. ربي يعطينا صحتنا دائما حباباتي، نقولوا الصحة برك، ربي ان شاء الله يقوينا ونوضو دائما صحاح لشغلنا. ولا غنشوفوا دائما نقول لكم هذوك اللي راقدين اللي مرض، الحمد لله ربي يقوينا. كيما قلت لهم لهيكا وين نروحوا الشغل تابعنا، ولا غير وين نروحوا الشغل تابعنا، ربي يقدرنا. تروحي vacances صح تنوضي للشغل، ولا ما كاين نهار يقول لك واحد يريح. هنا نغسل في هذاك la baignoire، قلت لكم lavabo برا و la baignoire داخل، خاطر شوية صغير salle de bain. شتو كي يبني واحد عنده couloir كبير، درنا دار خويا لافابو برا. هنا راني نغسل في هذاك. شوفوا هنا جيت نغسل نسيق في salle de bain، درت شوية salibon نسيق فيه، دائما نسيقوه على بيها قلت لكم لافابو برا. شوفوا هاو la baignoire هنا، كي تخرجوا en face لينا نلقاو لافابو، بنيان تاع les villas. هنا راني نمسح، كنت كملت لهيك الكوزينة وال couloir وهذاك ال hall هذاك اللي غسلت فيهم الحوايج كملته. هنا راني نشف، درت salibon راني نشف، خاش دايما نغسلو. هذه هي دايما راني ندير لكم روتينات ان شاء الله يعجبوكم. هنا وين رحت les toilettes حاشاكم الله يعزكم، تاني كاين لافابو صغيور راني نغسل فيه. اليوم درت لكم تنظيف الحمامات، لافابو صغير راني نغسل فيه ما شاء الله. شوفوا كيما هذاك الكبير، هذا صغيور خوه. نقيتهم ومن بعد تيك غسلت الكرسي هذاك. ربي يعطينا صحتنا ويقوينا حباباتي. وهادو لازم دايما نغسلوهم، شتو les microbes الامراض ولا غير المرضى وداير حاله. انا نغسلو يا ربي. زدت رغيت الكرسي الله يعزكم ان شاء الله، واني نشلل فيهم. كي غسلتهم وتنقاو ولاو ما شاء الله، ما حنا نقى لو كان يبقى، ربي يدومها. اليوم روتين درتكم الصباح تاع الفطور راني نشلل فيه. دائما نقول لكم ما تنساونيش ب j'aime abonner في مطبخ وروتينات مليكة. هنا شوفوا الشكل النهائي، bassin هذيك نحطوا فيها الحوايج قلبتها، طيسان غسلتهم، اللي هي عندنا الصليب نحطوه طاسه، ها هو salle de bain ما شاء الله. شوفوا قولي في التعليقات اللي عجبكم، ولافابو راهو برا، شوفوا en face ليه. المراية كنت مسحتها، هاوليك ما شاء الله. النظافة من الايمان، ربي يخلينا ان شاء الله في النقا. انا راني نوريكم les toilettes الله يعزكم ان شاء الله. هاوليك نقيتهم، ما كاش كيما نقا. من هنايا طلعت للسطح، شوف راني نشوف الحوايج، الشميسه طلعت هذيك السلة طلعتها لي بنتي واني نشر فيهم. الشمس الله يبارك، راكم تعرفوا في الصيف تم نشفوا. هام السرابت قلت لكم عييت معاهم، خاطر والفنا ماشيين راني باليد نغسل. نشرتهم ومن بعد اتيك دائما شوفوا نوريكم مناظر جميلة، الجبل ما شاء الله قدامنا، الهواء نقي تاع البلاد الحق. انا كنت نشر، كانت بنتي تنشر معايا حوايج خوها باباها. هذه هي. ومن بعد درنا شطيط حال الفطور، حطينا الجو فطرنا. هنا نكون وصلت معكم للنهاية، ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.